عمرو حاحة ريميكس. الناس عايشة كده بغابة عايشين. يلا ايه يا ابني اللي انت بتعمله ده يا ابني؟ ايه يا ابني اللي انت بتعمله ده؟ محمود بقى محمود عشان زهقان دلوقتي. في ايه يالا اللي حصل لك يالا؟ يا ابني انت كده كرشك هيكبر يا ابني. انا عايز اتنفخ يا اخي، سيبني بقى دلوقتي يا عم. انت مالك يا حبيبي؟ قول بس ايه اللي حصل معاك بس. انا عايز انسى الدنيا بحالها يا محمود. عايز انسى يا ابني انت بتسكر يا ابني، عايز اسكت أنسى يا ابني، يا ابني انت كده بتسكر يا عايز ابني. محمود. يا ابني اسكت يا ابني. عايز يا محمود. يخرب بيتك كرشك طبعا. خليك بقى يا محمود. يا ابني ايه اللي انت بتعمله ده يا ابني؟ يا ابني انت بتعمل ايه؟ انا عايز انسى يا اخي. ليه يا عايز ابني؟ انسى محمود. ليه يا ابني؟ عايز انسى ليه يا ابني؟ محمود. لا انت يا عايز عم أنسى. اهدى يا عم. عايز انسى محمود. عايز انسى يا اخي. عايز انسى يا اخي. يا صاحبي ايه غير حالك وسط ملوش البلد. يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي ايه غير حالك. ثواني كده يا محمد. الو يا حبيبتي. ده ايه ده بقى؟ ايه يا عم انت انت ثواني كده. ايه يا عم انت عشان الحالة اللي انا فيها دي يعني وام يعني شايفني عامل ازاي وبكل قال يا حبيبتي يا اخي انت ما عندكش دم، ما عندكش دم يا اخي. في ايه مالك؟ يا عم انت كنت برضه يا عم بتكلم النوبه اللي عدت وبرضه مش عارف. بس انا دلوقتي مجروح يا اخي، راعي يا انا اخي مالي يا اللحظة اللي عم؟ انا انا فيها مالي يا يا اخي. عم؟ مجروح ولا مش مجروح يا عم؟ اللحظة اللي انا فيها يا عم. انزل والعب، انزل والعب بجهودك، اتحدى صوتك، قول كل اللي عندك لو ناوي تعدي.